Hello everyone, حبايب قلبي grade 3. Let's continue connect plus first term. عندنا درس جميل جدا اللي هو the water cycle. The water cycle. The water cycle. دورة الماء. ده هناخده دلوقتي في connect plus وفي السكند term هناخده في connect. water cycle اللي هي دورة الماء. تعالوا نقرا الفوكاب كده من كتاب الباب page 187. The water cycle. The water cycle. Condensation. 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 اللي هي عملية التكثيف وهنشرحها. Condensation. Condensation. Evaporation. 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 Groundwater. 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 ما ننطقش الدي اللي في النص نقول groundwater. Groundwater. Runoff. جريان الماء. Runoff. Runoff. Precipitation. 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 أي كلمة طويلة كده بنقسمها لنفسنا. عندي condensation. Condensation. دي عملية التكثيف، تمام؟ عندنا evaporation. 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 Precipitation. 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 الكلمة الطويلة نقسمها لنفسنا كده. Condensation. Condensation. Evaporation. Evaporation. Precipitation. Precipitation. دي الكلمات الطويلة شوية. وعندي كمان كلمة groundwater. Groundwater. كلمة groundwater مش هنطق فيها دي، أقول groundwater. Groundwater. أوكي؟ طيب باقي الكلمات عندي كلمة vapor. Vapor. بخار الماء. Vapor. البخار اسمه vapor أو steam. Vapor أو steam. عندي الغلاف الجوي. الغلاف الجوي اسمه atmosphere. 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 بص هنا عندنا PH ف atmosphere. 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 جميل. ده الغلاف الجوي. قلنا كلمة جوفي underground. Underground. اوكي؟ دي ground water. كلمة جوفي بقى underground. Underground. أصلا كلمة underground لو مفصولة عن بعضها underground يعني تحت الأرض. لكن في كلمة واحدة كده كلمة underground دي صفة نوصف بيها المية. مثلا نقول underground water اللي هي المياه الجوفية، المية اللي تحت الأرض. underground water. أوكي؟ المطر rainfall. ودي كلمة على بعضها، ما نقولش rain لوحدها وفall لوحدها، نقول rainfall. rainfall. كلمة يتدفق زي النار لما المية تتدفق كده flow. يتدفق. تعالوا بقى نشوف definitions التعريفات بتاعتنا. نمبر 1 عندنا evaporation اللي هو التبخر. The sun turns water into vapor. الشمس بتحول المية لبخار. Vapor rises up into the atmosphere. والبخار ده يطلع لفوق في الجو. Condensation عملية التكثيف. Water vapor rises and starts to cool. بخار المية ده بيطلع لفوق ويبدأ يبرد. It becomes clouds ويكون سحب. دي اسمها condensation عملية التكثيف. أنا بقرا لكم بس الديفينيشنز لكن هشرح لكم كل حاجة بتيجي ازاي. Precipitation اللي هو سقوط المطر. Water falls from the clouds. المية بتسقط من السحب على شكل من الثلاثة دول. As rain كمطر rain. أو snow الجليد. أو hail البرد. hail البرد ده شكله كده. hail اسمه البرد. اسمه ايه؟ hail. Yes, runoff جريان الماء بقى. When rain falls on high ground لما المية بتنزل من المطر كده على أرض عالية زي mountain الجبل أو hill التل. It runs down mountains. بتجري المية كده من mountains and hills من على الجبال أو التلال تنزل جري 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 as rivers وتبقى أنهار. Groundwater المية الجوفية بقى دي
Some water soaks into the ground. بعد المية ما نزلت جري كده عملت لي rivers. في بعض المية دي بتتسرب تنزل into the ground تحت الأرض. And flows into rivers. بعد فترة بتطلع فوق تاني تبقى تحت الأرض بتبقى rivers and lakes بتبقى بحيرات وأنهار. That are under the ground. الأنهار والبحيرات دي بتبقى تحت الأرض. Water cycle دورة الماء. How water in rivers become clouds. اللي هي ازاي المية في الأنهار بتتحول لسحب. Then rainfall وبعدين تتحول لمطر. Then runoff وبعدين جريان الماء. Then rivers وبعدين تتحول لأنهار that are under the ground تحت الأرض. تعالوا بقى أفهمكم water cycle بسهولة جدا. بص يا حبيب قلبي، خلي بالك معايا بقى وركز. أنا عندي the sun الشمس. The sun comes up الشمس بتشرق فتطلع لي إيه؟ sunshine. تعمل إيه؟ sunshine. أشعة الشمس. تنزل فين أشعة الشمس؟ على earth على كوكب الأرض كله. طب earth كوكب الأرض ده فيه إيه؟ فيه rivers أنهار. فيه lakes بحيرات. في seas بحار. في oceans محيطات. كل دي ميه على كوكب الارض. يبقى اول حاجه the sun comes up طلعت الشمس نزلت لي sunshine جابت لي ايه؟ sunshine اللي اشعه الشمس. نزلت السانشاين دي على مين؟ rivers الانهار. lakes البحيرات. seas البحار. oceans المحيطات. احنا متعودين لما الميه بتسخن من sunshine دي ايه اللي هيحصل لما الميه بتسخن؟ تطلع vapor تطلع بخار فعلا. يبقى هنا the sunshine makes rivers, lakes, seas, oceans, water hot. بتحول الميه دي لميه سخنه فبالتالي تتحول بعد كده لايه؟ vapor البخار. Vapor rises up in the atmosphere. ده البخار ده هيطلع كده into the atmosphere في الجو. ودي عمليه evaporation. أول عملية عندي أول process the first process. كلمة process يعني عملية التبخر. evaporation process. ازاي بتحصل عملية التبخر؟ قلنا the sun makes the water of the rivers, lakes, seas and oceans hot. لما تبقى سخنة it turns into vapor تتحول لإيه؟ vapor بخار. هنا ده اسمه evaporation التبخر. ودي أول عملية. أول ما يطلع vapor into the atmosphere في الجو هيبدأ يكون drops of water. لما يبقى cooler لما الفيبر ده يبقى cooler يعني أبرد. هو طالع من هنا سخن حلو. هيبدأ كل ما يطلع في الاتموسفير فوق يبقى cooler يصبح أبرد ويتحول البخار ده لدروبس اوف ووتر قطرات من الميه. They collect together بيتجمعوا مع بعض to make clouds عشان يكونوا ايه؟ clouds سحب. يبقى they condense together بيتكثفوا مع بعض to make clouds عشان يعملوا لي السحب. دي عمليه اسمها condensation. condensation. ايه بقى condensation؟ اللي هو التكثيف. condensation. ايه اللي حصل في الاول تاني يا شباب؟ the sun comes up الشمس بتطلع. هنا sunshine. the sun makes the water hot. الشمس بتخلي الميه hot سخنه and turns it into vapor وتحوله لبخار. قلنا دي اسمها ايه؟ evaporation التبخر. evaporation process. بعد كده vapor rises up into the atmosphere هيطلع البخار لفوق فين؟ في الجو atmosphere. بعدين يبدا يبقى ايه؟ cooler ابرد ويعمل لي ايه؟ يعمل لي drops of water يكون قطرات من الميه. they condense together بيتكثفوا مع بعض. they collect together بيتجمعوا مع بعض to make
clouds، وده اسمه condensation اللي هي عملية التكثيف. يجي بعد كده the wind اللي هي الرياح. the wind moves the clouds. الرياح بتحرك السحب. the wind moves the clouds، هتحركها. the clouds become bigger and heavier. السحب هتبقى bigger and heavier، يعني أكبر في الحجم وأتقل لأنها full of water، مليانة مية. يبقى السحب بقت إيه هنا؟ bigger and heavier. طب لما بقت bigger and heavier إيه اللي هيحصل لما بقت أتقل وأكبر؟ أيوه the water falls. the water falls from the clouds. هنا المية تسقط من السحب as rain، ممكن تسقط على هيئة مطر، مية عادية rain أو مية المطر، أو snow ممكن يبقى اللي بيسقط ده جليد snow. في حاجة كمان اسمها hail البرد. يبقى في 3 أشكال المية بتنزل منهم من السماء: rain المطر، snow الجليد، hail البرد. أوكي؟ العملية دي بتاعت سقوط المطر دي اسمها precipitation. precipitation سقوط المطر precipitation. هي المية دي عم يصلي حال الشاي. دي المية بتنزل from the sky، دي بتبقى fresh water، تبقى مية عذبة you can drink it، ممكن تشربها عادي. تمام؟ بس قبل بقى ما تنزل على حاجة يعني. بص يا جميل، احنا وصلنا فين؟ the water falls from the clouds as rain, snow, hail. تسقط المية على هيئة rain أو snow أو hail، دي اسمها precipitation. المية دي هتنزل فين بقى؟ on the earth، على كوكب الأرض. هيبقى في مية بتنزل على mountains الجبال، hills التلال. دي أماكن إيه؟ عالية high places. فيبدأ المية run off. المية run off اللي هي عملية جريان الماء run off. run off. طيب run off لسه ما خلصناش، ده احنا لسه run off. المية دي هيحصل جريان للماء to make rivers and lakes، تكون لنا rivers and lakes أنهار وبحيرات. وبعدين لما عملت rivers and lakes some water sucks into the ground، هتتسرب بعض المية دي للأرض وتنزل فين؟ underground تحت الأرض. to make rivers and lakes underground، هتعمل لنا أنهار وبحيرات فين؟ under the ground تحت الأرض. وتحت الأرض في بحيرات وأنهار، أيوة في rivers and lakes underground، ودي اسمها underground water أو المياه الجوفية. طب هل هتستنى المياه الجوفية دي البحيرات والأنهار هل هتستنى تحت الأرض؟ No. They come up بعد فترة they come up to the surface، هيطلعوا للسطح، بس هيطلعوا كهيئة إيه بقى؟ spring. فاكرين spring؟ ينبوع الماء. بعد كده spring ده ممكن يتحول ل lakes بحيرات أو rivers أنهار. تيجي الشمس تطلع تسخن الايه؟ الميه بقى makes the water of the lakes and rivers hot. يحصل evaporation يطلع vapor البخار. it gets cooler يبقى أبرد. هنا drops of water condense together to make clouds، تتكثف عشان تعمل condensation عملية التكثيف make clouds وتكون السحب. wind moves the clouds، والرياح تحرك السحب. clouds get bigger and heavier، تبدأ تبقى أكبر في الحجم bigger and heavier وأتقل. فبالتالي يحصل precipitation اللي هو سقوط المطر. بيسقط the rain falls from the sky as rain, snow or hail. بعد ما سقط المطر هيحصل runoff جريان الماء على mountains hills الأماكن العالية high places. يحصل runoff جريان الماء، تنزل بقى some water soaks under the ground، هتتشرب بعض المياه أو تتسرب underground as rivers or lakes كبحيرات أو أنهار. After a period of time بعد فترة من الوقت they come up to the surface، هيطلعوا تاني على السطح as spring. يعني
مفهوم كويس؟ The water cycle page 189 لازم تقرا لي الريدنج ده وتبعتهولي. The water cycle. Where does water come from? المية بتيجي منين؟ Water travels from the land to the sea. المية بتنتقل from the land من على اليابسة to the sea للبحر. In a process called the water cycle. في عملية بتسمى the water cycle أو دورة الماء. These are the stages وإليكم الخطوات. يلا نشوف. Number 1 evaporation process عملية التبخر. Let's start on the ground. هنبدأ من على الأرض. Heat from the sun الحرارة اللي من الشمس makes water in the sea بتخلي المية in the sea في البحر in lakes في البحيرات in rivers الأنهار start to evaporate تبدأ تتبخر start to evaporate تبدأ تتبخر. تمام؟ the water turns into vapor تتحول المية لvapor بخار. This vapor rises up البخار ده rises up into the atmosphere يصعد لفوق في الجو. يحصل بعد كده condensation as the rain rises as the air rises بينما الهواء ده بيرتفع it starts to cool يبدأ يبرد. This makes the water vapor condense into drops of water بيخلي البخار ده يتكثف لقطرات ميه drops of water. These join together to make clouds وتتجمع القطرات دي مع بعض to make clouds عشان تعمل لنا سحب. اوكي؟ ده اسمه condensation التكثيف. يحصل بعد كده precipitation wind moves the clouds السحب هتحركها الرياح in the sky في السماء. The clouds get bigger تبدأ السحب get bigger and heavier تبقى أكبر في الحجم وأتقل فيحصل إيه؟ precipitation عملية سقوط المطر. Precipitation is when water falls from the clouds بتسقط المية من السحب دي as rain, snow or hail كمية مطر أو snow أو جليد أو hail البرد. هنا بيقول when rain falls on high ground لما المية بتسقط على مكان عالي it runs down mountains and hills as rivers بتجري بقى يحصل جريان المية على الجبال والتلال as rivers كأنهار بقى. This is runoff وده بيسمى runoff اللي هو جريان الماء. The rivers start small and narrow. بص بتبدأ الأنهار بتبقى small صغيرة and narrow وضيقة كده وبعدين تبدأ توسع بقى وتكبر. The rivers start small and narrow قلنا بتبدأ صغيرة وضيقة. They get deeper and wider بعد كده تبقى عميقة غويطة كده and wider وتبقى أعرض وأوسع. Okay? As they gather more water لأن هم بيجمعوا كل شوية مية أكتر فيكبر ويوسع النهر. Rivers run to the sea. Rivers run to the sea. النهر ده بيجري المية بتاعته وتوصل للبحر. And the cycle starts again with evaporation. وتبدأ الدورة تحصل مرة ثانية بداية بإيه؟ Evaporation عملية التبخر. Some water soaks into the ground. بعض المية قلنا بتتسرب لباطن الأرض. وthis is اسمها إيه بقى؟ ground water اللي هي المياه الجوفية. It flows into rivers and lakes بتتدفق rivers أنهار and lakes بحيرات that are under the ground دول بيبقوا تحت الأرض. These can come back to the surface ممكن يطلعوا تاني للسطح as a spring كينبوع مية. A spring can become a river or a lake. بعد كده ممكن يبقى spring الينبوع ده river نهر أو lake بحيرة. The water evaporates والمية تتبخر and the cycle starts again وتبدأ الدورة تتكرر مرة ثانية. هتقرا الريدنج بتاع الدرس ده ونحل الاكتيفيتيز بتاعته ونبدأ نتكلم عن lesson 5 بيتكلم عن different types of water أنواع مختلفة من الماء. Rivers, seas and oceans الأنهار والسيز البحار and oceans والمحيطات. حد يعرف فرق
what is the difference between rivers, seas and oceans؟ اديني أي فرق كده بين البحار والأنهار والمحيطات. توقع. أي توقع. المية طيب أديك فكرة، المية اللي جواها. المية اللي جوه المحيط اوشن، اللي جوه سي البحر، اللي جوه ريفر النهر، بتكون فريش واتر ولا سالت واتر؟ ميه عذبه فريش ولا سالت واتر ميه مالحه؟ طب سي البحر ميته ايه؟ فريش ولا سالت؟ سالت. يبقى the sea has salt water. البحر فيه ميه مالحه. طب دي اوشن المحيط salt water or fresh water? No. The ocean is like the sea. زي البحر. The ocean has salt water. المحيط كمان فيه ميه مالحه. امال مين اللي فيهم fresh water؟ Rivers and lakes. Rivers and lakes. الانهار والبحيرات دول have fresh water. يبقى مين عنده fresh water؟ Rivers and lakes have fresh water. مين عنده salt water؟ Seas and oceans. Seas and oceans. يبقى عرفنا كده مين fresh ومين salt. هنا بيقول there are two types of liquid water. عندنا نوعين من المياه السائلة. fresh water and salt water. fresh water المياه العذبة، salt water المياه المالحة. بيقول لي rivers and lakes have fresh water in them. زي ما قلنا ان الانهار والبحيرات فيهم fresh water المياه العذبة. The water comes from المياه دي جاية منين عشان تبقى عذبة؟ comes from precipitation and springs. جاية من عملية سقوط المطر. فالمياه دي، هل المياه دي فيها ملح اللي نازلة من السماء زي انت ما سألتني؟ قلت لك ايه؟ no. This is fresh water. دي مياه عذبة. فدي بتنزل في rivers and lakes. تتكون من rivers وليك الانهار والبحيرات، وقلنا دي ايه؟ fresh water. كمان spring ده اللي ينبوع ده فيه fresh water ولا salt water؟ fresh water زيهم. بعد كده يا شباب seas and oceans قلنا البحار والمحيطات have ايه؟ قول لي fresh water or salt water؟ salt water. seas and oceans have salt water. فيهم ميه مالحه in them because rain washes minerals from the land and from rocks. خلي بالك من الحته دي. احنا قلنا lake, rivers and lakes, spring فيهم fresh water. دول فيهم fresh water ليه؟ لأنها نازلة from the sky, from the clouds. There is no salt. مفيش minerals, مفيش معادن, مفيش ملح خالص هنا يحتك بيها. لكن السالت واتر بقى هتيجي منين؟ تتكون منين المية المالحة دي؟ يا حبيبي بص تاخد بالك بقى. Why is water salty؟ ليه المية بتكون مالحة؟ Because rain washes minerals from the land and from rocks. لأن المية اللي نازلة من المطر دي بتغسل أو بتحتك كده بالمينرالز المعادن اللي موجودة في الأرض. الأرض دي موجود فيها حاجة اسمها minerals المعادن. موجودة في الأرض دي وموجودة in rocks في الصخور. يبقى بتجيب الملح منين؟ سولت عشان تبقى salty water أو من rocks من minerals in rocks and the earth. من المينرالز المعادن from the land اللي موجودة في الأرض and rocks والموجودة في الصخور. عشان دي هيسألني فيها في الأسئلة. These minerals go into the sea in runoff water. المعادن دي بتجري مع المية بقى اللي هي بتجري دي. Rivers don't have salt water. الأنهار ما فيهاش مية مالحة. ليه؟ Because the rain keeps fresh water moving through them. لأن الأنهار بتجري على طول المية فيها فما بتحتفظش بإيه؟ بملح فيها. دي fresh water على طول في النهر. هنا بيقول what can the children see in the experiments؟ الأطفال بيشوفوا إيه في التجارب؟ تعالوا نشوف التجربة الجميلة دي. بيقولوا we have done an experiment in our science class. عملنا تجربة في حصة العلوم. We put salt water in one beaker. Beaker اللي هو الدورق ده. beaker دورق كده بنعمل فيه التجارب. هنحط فيه ميه. بص
الاكسبيرمنت دي؟ ده اسمه بيكر. ده اسمه ايه؟ بيكر، اللي هو الدرق بتاع التجارب ده. ايوه، we put salt water in one beaker. هنا هنحط فيه salt water، هنحط فيه ميه مالحه. تمام؟ and fresh water in another beaker. وواحد تاني هنحط فيه fresh water ميه عذبه. We heated the water in the beakers. هنسخن الميه في البيكرز الاثنين. We heat the water in the beakers. تمام؟ look what happened. تعالوا نبص كده ايه اللي حصل بقى. The water has evaporated. هنا الميه هتتبخر وهيتبقى في ده ايه بقى؟ salt. هيتبقى هنا ايه؟ salt، الملح. الميه راحت فين طيب؟ evaporated، اتبخرت الميه. طب salt اتبخر؟ no. salt فضل فين؟ in the beaker هنا. طب fresh water مفيش salt اصلا، فهنا الميه evaporated، اتبخرت، ما فضلش ايه؟ حاجه in the beaker. يبقى هنا لما نعمل الاكسبيرمنت، التجربه، هنلاقي اللي فيها salt water، the water evaporated، الميه اتبخرت and still ايه؟ salt، واتبقى الملح. لكن هنا the water evaporated and still nothing، مش باقي حاجه in the beaker. The water has evaporated and we can see the salt. هنا شايفين الملح. The water has evaporated. The beaker is empty. Empty يعني فارغ، ما فيهوش أي حاجة. دي الاكسبيرمنت بتاعتنا. هتيجي لآخر حاجة، حقائق عن المية، the water facts. هناخد the dead sea. dead sea اللي هو البحر الميت، ده شكله the dead sea. the dead sea البحر الميت هو is a small sea، هو بحر صغير. تمام؟ and it is surrounded by land، محاط بالارض من كل الاتجاهات، حواليه يابسه. يبقى البحر الميت ده dead sea، هتلاقي حواليه كده land اللي هي اليابسه. land it's full of salt. البحر الميت ده مليان ملح. تمام؟ بيقول لي ان salt ده عشان هو كتير جدا in the dead sea you can float. انت لو جيت to swim in the dead sea عشان تعوم في البحر الميت ده you float on water، يعني انت هتطفو على سطح الميه because of the salt، بسبب الملح. لما تيجي تعوم في حاجه ميه فيها ملح كتير كده you float on water، هتطفو على سطح الميه. you can never drown، عمرك ما تغرق في ميه فيها ملح كتير بالشكل ده. طيب يقول the water هنا قال لي it is surrounded by land، هو محاط باليابسه. the water here has a lot of salt in it. قلنا الميه فيها ملح كتير هنا. the water here has a lot of salt in it because of the salt، بسبب الملح ده you can float in the dead sea. قلنا انت كده ممكن تطفو على الميه من فوق. the water in an oasis بقى. طب الميه اللي في الواحه fresh or salt؟ fresh. قلنا برافو، السبرينج اللي ينبوع بيبقى fresh هو، وكمان ريفر وكمان lakes. برافو عليك. طيب the water in an oasis is fresh. الميه اللي في الواحه عذبه. it comes from lakes and rivers، لانها جايه من البحيرات والانهار that under the ground، اللي تحت الارض. عندنا التلج بقى ice is frozen water. التلج ده عباره عن ميه متجمده frozen water. in polar regions، في الاماكن القطبيه، المناطق القطبيه اللي هي كلها ايس، كلها تلج. when ice is formed from salt water، التلج ده ممكن يتكون من حاجه من الاثنين، يا اما salt water يا اما ميه مالحه اهو اتكون منها ايس، يا اما fresh water اتكون منها ايه؟ ايس. فقال لي the salt is squeezed out and only the water freezes. الملح ده اللي جوه هنا بيتم ضغطه squeezed out. تمام؟ وايه اللي هيحصل؟ only the water freezes، اللي هتتجمد هي الميه بس. يبقى الميه لما تتجمد هل هيبقى فيها salt؟ لا. no. قلنا the salt is squeezed out، ده هيتضغط كده الماء، واللي هيتجمد بس water. This means the ice isn't salty. ده معناه ان التلج ايه؟ مش مالح. fresh دايما بيكون عذب.
You can melt the water and drink it. ممكن انت تسيح الميه بتاعته تدوبها وايه؟ وتشربها لانها فريش واتر. يبقى ice is fresh or salt؟ fresh or salty. هنا fresh. تمام. دي كده واتر فاكتس. هيتبقى الاكتيفيتيز 196. تمام؟ وهتاخد الكلمات دي بس تحفظها كلها احنا عارفينها. river, water, shelter, doctor, polar, cobra, acacia, cheetah. دول بس اللي علينا في الحفظ. كده our session has come to the end, and when we finish we always say goodbye.